امي جابت لي تليفون، امي جابت لي تليفون، امي جابت لي تليفون حلو قوي. الله، ده في العاب كتير. العاب ايه العاب ايه العاب ايه؟ لا ده في العاب كتير قوي، دي كلها العاب. الله، بس ايه ده؟ ايه ده؟ شكله وحش قوي، شكل الجراب ده وحش قوي. انا هسيبه وانزل تحت اشتري له جراب عشان خاطر لو نزلت بيه العيال هتاخده مني. خليك هنا. ايه ده؟ تليفون. الله، ده بتاع مين ده؟ امشي انتي. ده في لعبة سونيك حلوة قوي وفي ماريو. هناخده واهرب من هنا. اهو جبت له جراب حلو قوي. الراجل كان عايز يضحك عليا يدوني ب5 جنيه، خدته منه ب2 جنيه. جراب جميل. ايه ده؟ راح فين التليفون؟ التليفون بتاعي راح فين؟ مين اللي خده؟ ماما خدته؟ بس هي اديتهولي. مين يا هو اللي خده؟ مين؟ هو